وقال إنه الصير هذا البيت كان $1000. مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قرويين بيلاروسيين الحقيقيين. اليوم نحن نجرب شيء جدا جدا غريب بالنسبة لنا لمدة جدا طويلة. نحن زرنا بالتأكيد القرى بس ما عشنا فيها نهائيا، فاليوم نقضي ليلة في البيت القروي الحقيقي. إيه؟ في قناة بطاطا بيلاروسية. في القرى عادة أكبر مشكلة هو محلات، فلقينا محل اسمه أولغا، شكله حديث صراحة. نشوف إيش فيه. أوبا، حتى اختيارات فيه ما شاء الله، كل شيء تقدرون تشترون هنا. أهم الأشياء اللي ممكن راح تحتاجون إليها فيه، بس للأسف الشديد اللحم للمشاوي ما لقينا. إذا جيتوا إلى دولنا وشفتوا مثل هذه الزهور نحن نشتريها ونأخذها عند المقابر. قلنا بس ما ندري وين. Может, надо было направо? ممكن كان المفروض نمشي يمين ولا لا؟ عيش أو أوش ممكن. هذا شخص اللي راح يكون في استقبالنا اسمه روما. السلام عليكم. أهلا وسهلا. في قريتنا. في قريتنا. فهذا البيت اللي اليوم راح نسكن فيه. أكون معكم صريحة، يعني صار لي ما أدري كم سنة ما عشت في بيت قروي. أوبا إيش والله جاد راح نسكن هنا. أوه ماي جاد، ما أدري جاهزة أنا. فرن. ما شاء الله اليوم راح نطبخ أكلنا هنا بالضبط. أوكي الحين أنا صراحة أصلاً ما أعرف إيش هذا عشان إيش يستعملوه. رمان قال لي إيش الفائدة من هذا. أنا بعد عدة أيام راح أنزل ستوري في إنستغرامي وأشرح لكم إيش هذا. У нас рядом с домом большой лес, и в лесу много зверей. Даже на нашу улицу заходят косули, и зимой следы лося мы видели, а вот в лесу гулял и нашли рога лося. Круто. Вы его не забрали, да? Просто нашли, валялось. Ну да, в смысле он живой, они же сбрасывают рога. الحين يا جماعة أقول لكم أنه في هذا البيت ما في موية نهائيا. حمام أكيد في الشارع، ما في مياه نهائيا، فلذلك الماء راح نحصل عليه من البئر. كذا بيت هنا، نروح إلى هنا عشان نحصل على الماء. Так, شايفين شلون؟ اوكي عين، هذا عينكم والله. الحين نحن بدون ماء. ماما это мы сглазили. Это же это что могло упасть на человека. هذا عين. Надо было мне соседу купить трос. مشكلة. У меня здесь сосед Володя, он инвалид. Это прикольно чуть-чуть позже. اليوم راح نعدل هذا لأنه صاحب البيت هنا هو عنده إعاقة، فما راح يستطيع أن يستعمل البير. أندري يقول أنه ثقيل والله. ثقيل هذا 25 كيلوغرام. جيد أنه ما وقع على رؤوسنا وراس كاترينا. يعني عمر هذا كم 50 سنة،
ممكن أكثر. ممكن أكثر أيوة. وفي الشتاء رطوبة زايدة شوية هنا في بيلاروسيا بسبب الثلج، ويعني مطر في الخريف مطر في الربيع، ولذلك هذا هجرة الدجاج والكلب الحارس. وأكيد في كل قرى في العالم أكبر مشكلة هي إنترنت، فلذلك عشان تحصلون على الاتصال لازم تطلعون من البيت وتلقون النقطة المناسبة، لكن في أي حال راح يكون جدا جدا ضعيف. ما هذا؟ هذا بوغلم. بوغريب؟ بوغلم لا أعرف اسمه باللغة العربية. وإيش هناك؟ نخزن مثلا في الشتاء أشياء يعني مخللات مثل الخيار والطماطم والملفوف المخلل وبطاطس نخلي هناك صح؟ إيه ومربع أيضا. Как туда спускаться? Прыгать؟ Да, просто прыгать. بالقفز، يعني ما في درج لذلك لازم تقفزون عشان تصلون لهنا. تعرفون ليش أنا جالسة كذا؟ لأنه هنا كاترينا. تعرفون إيش هذا المبنى صح؟ ننتظر، لازم تطلع الحين. كاتا! إيش كنت تسوين هناك؟ ما هي انطباعاتكم عن استخدام التواليت العام في القرية هذه؟ لا أقدر أنا أغلق الباب. لا والله صعب. خلاص. مريحة كانت الجلسة. رجال مهزوزين، يعني ممكن يسوون حاجاتهم كذا تحت الشجرة، ما يحتاجون إلى حمام. الحين يا جماعة شوك كونتنت، يعني صاحب البيت فجأني. أنا سألت كم سعر البيت مع الأرض هذا، فالبيت هذا يقع تقريبا على بودي يعني بالسيارة 2.5 ساعة، وقال إنه سعر هذا البيت كان $1000. $1000. أكيد أنا أفهم إنه في القرية ما في شيء في هذه القرية، حتى الخدمات حتى أي شيء، بس $1000 عشان البيت والأرض. حلو صح؟ قبل ما نبدأ رحلة التجول القصيرة ماذا علينا نفعل؟ طبخ سوف شكرا. أنا أنا راح أكون مسؤولة عن البطاطا. نقف الحين هنا عشان نوريكم شغلة اللي ممكن ما تشوفوها من قبل في حياتكم. تعرفون إيش هذه؟ السيارة. شوفوا في مثل هذه القرى الصغيرة والبعيدة ما في محلات وسوبر ماركتات. 3 مرات في الأسبوع مثل هذه السيارة تيجي للقرية عشان تكون فرصة عند سكان القرية أن يشترون مثلا حليب وخبز واللحم والشغلات الأخرى. Петровна, а это мне? Вася, محفظة. Что, забыли? Я звала Ніну, а там грошей нема. Я звала, نسيت а الحظ. там не شوفوا розбагатіє. شافوا الكاميرا. Що вам давати? جاوا كلهم. سميتان. نحن أيضا قررنا أن نشتري خبز لأنه عندهم خبز شوي مميز راح تشوفوه. И эти тоже. Господи, сколько раз ты будешь подходить? أولا نستعمل عملة قديمة اللي شالوها قبل 3 سنوات. ما يقدر يشتري ولا شيء بها. Тоже нет. هذا الخبز الذي راح نعطيها جدا جدا Больше طيب. ничего. كذا والله لما كنا أطفال كان المفروض نشتري مثل هذا الخبز، ولا مرة في حياة كان يصل إلى البيت كذا كامل.
جوعانة. قريبا كده. Да, привет. Едем. Селедка, цибуля и картофан. والله كثير تأخرنا، نخاف على أكلنا. فكرنا إنه راح نطلع لمدة ساعتين، بس في الحقيقة صار إنه ممكن 3 أو 4 ساعات. сколько كاتبنا؟ 4 تقريبا. 4 ساعات تقريبا. فإن شاء الله أكلنا بخير. خلاص ما في نار. أكل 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 أكل. إن شاء الله خير، لأن شوي نخاف إنه ممكن مش جاهز. Ну что? واو ريحة حلو. ممتازة. هذا شوربة صارت. الحين نشوف غرفتنا من الداخل. من الداخل مش داخل. هذه السرة اللي راح ننام عليها، وهذا هو أيضا سرير. دافئة ولا لا؟ أيوة جدا دافئة. كذا عن طريق الفرن يتم تدفئة البيوت القروية. زين قرش، هذا ماكينة للخياطة ألمانية جدا مشهورة. أتوقع أنه بعد 10 أو 20 سنة راح تكون جدا غالية. وانتوا شو أخباركم؟ كيف حالكم؟ جوعانين. Сейчас я сделаю тусовочный настрой. آخر تحضيرات وسوف نبدأ أكل. نعم، وما راح نصور لكم أكل لأنه راح نستمتع به. صباح الخير. كانت عندها عيد ميلاد. عم وانتي بخير؟ بمناسبة عيد ميلادي ليش يعني ليش تسوين؟ أنا أطبخ لك قهوة. قهوة. شكرا. قهوة صباح. بحث عن إنترنت. تغسيل الصحون. جاء بالنا سؤال كيف ناس يستحمون في مثل هذا البيوت. صراحة تفاجأنا، لأنه بعض الناس عندهم بانيا ساونا، يعني مثل بيت منفصل تقدر تغسل نفسك فيه. بس مثل هذا البيت وكثير من البيوت هنا ما عندهم بانيا وساونا، فكيف يغسلون أنفسهم؟ عندهم كذا قدر سطل يدفئون الماء ويغسلون أنفسهم كذا. بس كاترينا قالت أنه في قريتها حيث جددها تعيش في القرية يوجد ساونا، يعني باللغة الروسية بانيا. هذا بيت الخاص، ويعني تقدر أن تغسل نفسك في داخل. وعادة ما يجي جيران جدتي ويستخدموا نفس الساونا، لأن ما عندهم ساونا، ما عندهم بانيا، يجون مع البيض، مع لحم البقرة، مع الحليب، يعني مقابل يقولون تفضلوا أكل لكم ونحن راح نغسل. زهرة نسميها كوتيكي، قطة صغيرة نستعملها عند عيد الفصح كتزيين. أيوة أشكالنا شوية مضحكة. راح نجرب المغامرة هذه اللي جربناها في الصيف، وأعتقد أن فكرة مش كثير جيدة لأنه الجو بارد، وفي حال انقلبنا ما أدري إيش راح يصير. أوبا أوبا، والله إن شاء الله خير. يلا يلا يا شباب. أوف أوف. حماية أهم شيء. نديвай сам, потом я надену. بدأنا. والله خوف جدا كبير. رمان قال انه ما في احتمال الانقلاب، لكن اذا صار انقلاب نموت من البرد والله. كثيرين تقول انه ما تبي تموت في عيد ميلادها.
الموضوع شوي خطر. اي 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 عشان ان شاء الله ما راح نعلق. او شيت. أو Charlie Charlie اوف الحمد لله بالسلامة. ايوه وصلنا. صراحة مرة حلوة كانت هذه الرحلة، ما توقعنا. فانتهينا بس ما اكتفينا، أمامنا طريق تقريبا 2.5 ساعات عشان نرجع إلى مينسك عاصمة بيلاروسية. أضع لكم أرقام التواصل بشركتنا، نقدر نوفر لكم السكن والنقل ورحلات والمغامرات المختلفة بمرافقة المرشدين في بيلاروسيا. فالشكر الخاص لرمان، الشخص الذي غير حياة العاصمة إلى حياة قروية، فهو جاهز أن يستقبلكم في أي وقت. Мы вас ждем в любое время. Вот. Все, пока-пока. Мع السلامة. مع السلامة.